في 2018 جتني دعوة من اكتيفيجن اني احضر حدث في امريكا، وبعد الاحداث اللي صارت نزلت لكم قصة القنصلية اللي يذكرها، فانتم تعرفون الاحداث، واللي ما يعرفها راح احط لكم الرابط في الوصف. واليوم احنا في 2022 بعد 4 سنوات من الحدث الماضي، جتني نفس الدعوة اني احضر حدث لعبة كود الجديدة في امريكا، وبالتحديد في لوس انجلوس. فهل بعد 4 سنوات تطورت شخصية بندر؟ هل تطورت لغتي؟ راح أعيد تقريبا نفس الأحداث اللي مرت فيها، بالنسبة لي مؤلمة. فهل راح نقبل أو لا؟ اليوم راح أحكي لكم سوا قصة القنصلية الجزء الثاني. فيلا نبدأ، بس قبلها اللي مو مشترك يشترك، ولا تنسون اللايك. اول ما جاني الايميل حق الدعوه اكتيفيجن تقول لي محياك الله مدري، على طول رديت عليهم لا لن احضر. يا بندر صلى على النبي، لا ما في، خلاص انا اللي مرت فيه مو بسيط، اللي مرت فيه تعبني خلاص. بس المشكله انه عزيز نشبلي، يا بندر اسمع الخطه، تحضر الحدث يومين في امريكا، وبعدها اسبوع نتكي نتمشى نروح لوس انجلوس وانا يا ولد الفكره تلعب في راسي. وقال لي ابو عمر معانا. طبعا ابو عمر ما كان معانا، بس انه عشان اتحمس انا، وراح لابو عمر قال له بندر معانا، وابو عمر نفس فهمتم، نجح في خطته انه حمسنا كلنا. فقلت اني خلاص راح اواجه مخاوفي، وراح اتقدم لطلب الفيزا الامريكية مرة ثانية. هذه المرة انا بندر غير، انا شخص ثاني، انا شخص متطور. 4 سنوات مرت، لن أكرر نفس الأخطاء، وسوف أبدع، وسوف أجيب الفيزا، وسوف أسافر وأتنفس. طبعا عزيز ساعدني وضبط لي أشياء كثير عشان أقدم الطلب وكذا، وضبط لي أشياء مرة كثيرة. طبعا استفدت من خبرتي السابقة، فقررنا إنه أنا وأبو عمر نحط نفس الموعد حقنا بالضبط، يعني في نفس اليوم. ليش؟ عشان نروح سوا، لأن أنا لما المرة الماضية رحت كان مرة متوتر وخايف، فهمتم؟ وجبت العيد كثير. بس هذه المرة في خطة في بالي، إن أبو عمر معايا، وأبو عمر هو قد راح أمريكا فإيزي، يعني يقدر يعني يساعدني، وعلاقته كذا، ولغته ممتازة مرة أحسن مني يعني. فهذه كان خطة، إن أبو عمر هو الواجهة حقي. أوكي، حطينا لقينا نفس الموعد وكل شيء، كان في شهر 8 أغسطس. أوكي، وجاء الموعد وتوجهنا السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية، ووصلنا هناك. أول ما وصلنا طبعا نزلنا من السيارة ومشينا مسافة يعني. أوكي، وكان شمس مرة الصباح، هذا الساعة 10 كذا أتوقع، أو 9 كان مرة شمس. طبعا مشينا نبغى الموعد، قال أول شيء لازم تشيل جوالك وأي مفتاح السيارة ومدري إيش وتحطه في المكان الثاني. فرحنا حطينا أغراضنا، الجوال وكل شيء. يعني انتم تخيلوا كذا موعد وتنتظر كثير وبدون جوال، والله هم. فخلاص دحين احنا منتظرين عشان نوصل للنافذة اللي يدخلنا، يعني نقول له الموعد حقي كذا وندخل. اوكي، احنا منتظرين زحمة، يمشي الدور، ابو عمر قدامي. ليش؟ عشان نروح سوا ونقول له احنا موعدنا سوا وكل شيء، وندخل سوا، وهو راح يتكلم، هو اللي راح يدير الكلام، انا السكوت عشان ما اجيب العيد. الدور يمشي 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 يوصل حتى دور ابو عمر. والله هذا اللي صار يا جماعة، ها، يوصل دور ابو عمر، يتقدم ابو عمر كذا شوية، يعني المفروض انا ابغى اتقدم معاه، قال لي الحارس لا وقف، هو يروح لحاله. بعدين وهو جالس يتكلم مع حق اللي في النافذة وكذا، كذا شوية فجأة سكيورتي يطلع كذا ويقول مدري ايش، يعني جو اوت، جو ارجعوا يلا، الكل يرجع كلنا كان ينفجع ومدري ايش، ونرجع برا. ايوه، وهنا النكبة. انا طبعا ايش كل الكلام اللي مجهزه في بالي، ان انا وابو عمر سوا، وي يعني سوا، نحن وي بندر وانجليزي ايش يساوي؟ تميز مجهز كذا في بالي، مذاكر من امس. واول ما ذاك يقول ارجع ورا، يفصلنا انا وابو عمر، انفصلنا. ايوه، ابو عمر راح يدخل وانا برا،
وذحين جلست اغير الاجابة في راسي وشايل هم. I will بدل we بدل كذا، واقول يا اخي ايش ذا، واضح من بدايتها ان الوضع ورطة. يعني من بداية حتى ما قد دخلنا زي الناس فصلونا، مدري ايش صار كذا، هجوم مدري حاجة، مدري ايش اللي صار، بس انه كذا انفصلنا. وجلست منتظر في الشمس وشايل هم، واقول يا ربي ايش اللي صاير، ليش هذا حظي كذا، انا ليش؟ المهم انه جلست منتظر في الشمس كذا، فجأة اللي يجيني ولد صغير يقول لي ممكن اتصور معاك؟ قلت له ابشر من عيوني، مع انه انا استغربت كيف جواله معه، فاهمين؟ لان انا حطيت جوالي اول. فجاء اتصور معايا وقال لي شكرا كذا ومشى. بعدين جاء واحد من الجيش مسكه، قال له وش النفوم، ايش وراني ايش صورت، ايش مدري ايش. خاف الولد. وتخيلوا ايش، اتوقع اذا ما خاب ظني يا ولد، اذا انت تشوف القصة اكد لنا الموضوع اللي انا شفته، انه خلاه يحذف الصورة. قال له افتح الجوال، حذف الصورة وبعدين خلاه يروح، وقال له حط جوالك مدري ايش فيه. يا اخي مسكين والله، اني قلت يا اخي طع الحظ، يعني حظك اسوأ من حظي. الحمد لله انا حصلت واحد شوية زي خلاه يحذف الصورة عشان انه يعني الامن وكذا وحركات، يعني هم كذا. المهم بعدين كذا شوية الا فجأة اشوف مين، ابو عمر راجع. جاء يبغى يدخل، في اخر لحظة طلعوه قالوا له انت برا مع الشباب يلا. فسلمت عليه وجلست اغير الاجوبة حقي مرة ثانية، وي. فبعدين جلسنا منتظر يمكن ساعة في الشمس يا جماعة، ما ادري ايش اللي صار، في شيء صار شكله كذا. بعدين رجعونا الترتيب تلخبط، هو بكيفه يرتب، بعدني انا وابو عمر، خلاني انا قدام وابو عمر وراه، يعني رجع فصلنا مرة ثانية. وانا رجعت عند الشباك وجالس افكر اعطي الموعد واقول I am كذا. قلنا يلا ما في مشكلة، خلاص بندر انت تستطيع لحالك، ما تحتاج ابو عمر، ان شاء الله انت تقدر ولغتك تحسنت. فالمهم نروح ايش اسمه، خلاص دخل، قال لي الموعد، كتبته واعطيته الاوراق وكذا وتاكد منها. بعدين دخلت، سووا لي تفتيش، فتشوا كل شيء، ما في ليش تمام خلاص. بعدين قال لي روح القنصلية مدري السفارة، يعني هناك اخر شيء، يعني روح قدام. وافتح الباب ولا واحد في وجهي جماعة كذا قايل ومعاه M4. قلت يا ولد ايش اللي صاير، انا كذا خفت، حتى انا وقفت عنده وهو جالس يتفرج لي كذا ماسك السلاح وانا اتفرج له. بعدين كذا شوي قال لي جو، يعني اشر لي فين اروح. قلت يلا سلام عليكم، وندخل المكان يا جماعة. طبعا لا انا دخلت لحالي، ابو عمر باقي يتفتش وقبل موعده وكذا. انا ادخل ومدري ايش، قالت لي الاوراق، اعطيها الاوراق اللي في الاستقبال. قالت لي خلاص هذا الرقم حقك، روح انتظر على الكراسي. قلنا يلا تمام. اروح انتظر على الكراسي، جالس كذا وبديت اموت من التوتر، خايف يا جماعة، خايف كذا الورطة. بعدين فجأة اسمع صوت طنك، رقمي. قلنا يا الله يا كريم سهل لنا هذا اليوم، يا رب سهلوا لنا، بس سهلوا يا رب. وامشي وانا كقلبي بوم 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 بوم، ميت خوف. واوصل عند الشباك حق المقابلة، قال لي باسبورت بليز. من التوتر اعطيته الباسبورت ووراق مدري ايش. قال لي اونلي باسبورت. قلت له اوكي كذا، توتر ذا، رجعت اعطيته الجواز بس. بعدين جلس يشوف كذا الصورة ويشوفني ويرجع يكتب في النظام، يكتب وانا اقول يا رب ايش ذي الورطة، ايش اللي صاير، الله يستر، الله يمشي، ان شاء الله تمشي ان شاء الله يا رب يا كريم يا رب. ادعي ليل نهار. ولا الرجل يلتفت لي ويقول لي، يشوف كذا ويشوفني. تخيلوا ايش قال لي، والله العلي العظيم كذا قال لي، يا ولد نحفت. انا من الصدمة يا جماعة، تخيلوا ما ردت عليه. قلت ايش؟ قلت يس واخيرا واحد عرفني.
وجلس يضحك كذا وقال لي اكيد اعرفك يا بندريتا. قلت له حبيبي والله. قال لي ما عليك اضبط لك انا كل شيء. اوه ماي جاد، الشهرة فاينلي واخيرا خلاص. يعني انا وصلت لهذه الدرجة من الشهرة. انا هنا في السفارة المقابلة حقي انه عرف بندريتا. مين انت؟ بندريتا. وراح يسوي لي الفيزا كذا، طاق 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 ويلا امشي. يلا حبيبي، بندريتا 2018 غير و22 غير. خلاص الدنيا تغيرت من 100,000 12 مليون. الدنيا خلاص غير، الحمد لله لك يا رب. قال لي ما عليك اضبطك، وجالس يكتب في السيستم وكذا تك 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 تك. وانا خلاص يا ولد امريكا، لوس انجلوس لوس انجلوس. جالس يكتب يكتب يكتب، بعدين قال لي دقيقة بس وراح وجاب معاه 3. قال لي طبعا لازم الشباب هنا هذول كلهم يتابعونك وكذا، لازم يسلمون عليك. قلت لهم حياكم الله والله الساعة المباركة، وبالعكس يعني اللي تبغونه ابشروا. قالوا لا بس حبينا نسلم عليك وكذا، وان شاء الله الامور بسيطة ويضبط لي كل شيء كذا. خلاص الحمد لله الحمد لله. قال لي خلاص ويعطيني الجوائز. قلت له خلاص انتهينا من المقابلة. قال لي ها المقابلة؟ قال له ايوه هذه مو المقابلة. قال لي لا يا حبيبي، هذه ما قبل المقابلة. المقابلة ذحين تروح قدام الشباك هناك. ايوه هنا هذه مشكلة. هذه الدنيا انقلبت مرة ثانية كذا عليا، لا اله الا الله. كذا دخت دوخة ورحت انتظر كذا وخلاص. هناك المقابلة من جد، وهناك ما في الا امريكي تكلم انجليزي والله يستر. وجلست منتظر. يعني ليش قلت لي اضبطك كل شيء؟ ليش انا تحمست قلت خلاص. بس المهم جيت منتظر طنق رقمي. قال لي طبعا في حاجة نسيت ما اقول لكم. قال لي بندر شوف انت وحظك، اذا قابلت في رجال اسمر فهذا الرجال الاسمر ترى هو جيمر، وهو يعرف انه في حدث كود في امريكا وراح يتفهم، وراح لو قلت له انك يوتيوبر راح يتفهم الوضع وكل شيء راح يمشي بسلاسة. بس انت وحظك عاد. وانا جلست ادعي يا الله يا كريم انه الجيمر، يا رب انه الجيمر اقابل فيه حتى صوت الباب طنق. وامشي لمكاني وادخل والف واشوف اللي هي بنت. قلت اوه ماي جاد مان، بنت حرقنا. لا تعرف يوتيوب ولا تعرف كود ولا اي حاجة. فانا مرة متوتر. طيب المقابلة بدت كالتالي. اول سؤال سألتني هل انت يعني ذاهب الى امريكا؟ على طول اعطيتها 1 يس. طلع السؤال انا سمعته غلط، طلع هل انت قد رحت امريكا؟ وانا قلت لها يس. هذه اول عيد سجل في اعياد استمروا معايا. بس قلت لها يس انه قد رحت امريكا. الله يا امريكا لوس انجلوس. قالت لي طيب اعطني الجواز السفر والاوراق مدري ايش، واعطيها كلها وتشيك عليها وتقول لي اوكي. بعدين شافت الورقة اللي انا طابعها حق الدعوة نفسها اللي يعني من اكتيفيجن. قالت لي ايش هذه؟ قلت لها هذه دعوة it's an invite from Activision to attend their event for the new game، حاجة زي كذا. يعني شوف الانجليزي كيف تطور يعني الحمد لله. فقالت لي can I see it؟ قلت لها شور، تفضل الورقة. اعطيها الورقة تشوف. قالت لي اوه انت رايح كاليفورنيا. قلت لها هذا العيد الثاني سجل. قلت لها لا انا رايح كاليفورنيا، انا رايح لوس انجلوس. طانعت لي كذا وقالت لي طيب لوس انجلوس في كاليفورنيا. انا يا الدوخة. قلت لها الله عليش الله. قلت لها I didn't know I am sorry. قالت لي يلا ما في مشكلة
هذا العيد الثاني. بعدين شافت كذا النظام، بحثت كذا طق طق طق، قالت لي انت قدمت في 2018 وانرفضت، كيف تقول لي انك يعني قد رحت امريكا من قبل؟ انا هذه الدوخة مرة ثالثة قلت لها I am sorry I didn't understand. حسبتك انه يعني قلت لي انه هل انت رايح لامريكا، مع انه لما ترجع تفكر فيها انت في السفارة الامريكية، هل راح يسألك انت رايح امريكا؟ يعني ها كيف هذه كذا؟ لا انا جلس في جيزن احسن لي. بس يلا هذا العيد الثالث، قلت لها I am sorry I didn't know. انا قلت اما دحين قلت بعد العيد الثالث قلت والله ما امشي، لو تجنح الدنيا مستحيل يقبلوني، مستحيل. لكن ما في مشكلة. بعدين قال جلست كذا تكتب مدري ايش في السيستم وذا، وانا اقول ذحين جالس تكتب رسالة الرفض حقي. بعدين كان فجأة سألتني قالت لي يعني ايش انت يعني رايح انك تسوي وكذا؟ قلت لها I am going on business and ما ادري ايش كلمة قال لي ابو عمر انه ترفيه، بس مو انترتينمنت، لا كلمة ثانية ما ادري ايش، بلجر شيء زي كذا والله ناسي. بس انه قلت لها انا رايح للبزنس وذا، وانه استمتع برضو ولصناعة المحتوى وكذا يعني. قالت لي يعني اوكي يعني هل انت يوتيوبر؟ قلت لها نعم انا يوتيوبر صانع محتوى. بعدين تذكرت قلت لا تدخل في التفاصيل زي اخر مرة، لا تتورط. فقلت لها ايوه يوتيوبر صانع محتوى جيمنج وانترتينمنت يعني وكذا. قالت لي اوه نايس مدري ايش كذا. بعدين قالت لي ايش اسم قناتك؟ قلت لها بندرت اكس، اكتبي بس بندر يطلع لك على قلت لها بندرت اكس. فبحثت كذا وشافت الصدمة 12 مليون. دام انا قدام واحد مشهور لهذه الدرجة. قلت لها ما عليك، ممكن ما يبان على وجهي اني متواضع لهذه الدرجة، بس عادي طبيعي انك طبيعي جدا 12 مليون. قالت لي اوه يعني قناتك حلوة وكذا، وانا يعني قلت دام يا ولد، واخيرا كرت الشهرة راح يمشي، راح تنفع معايا رغم الاعياد اللي يعني جبتها وكذا، راح يمشي انه مشهور راح تمشيني. بعدين قالت لي طيب اعطاني كشف الحساب مدري ايش تشوف كذا انه معايا فلوس ولا لا. شافت كذا البنك حقي، اعطيتها الكشف الحساب شافت. قالت لي من متى يعني تسوي محتوى؟ قلت لها والله it's been 10 years مرت 10 سنوات. قالت لي واو 10 سنوات مرة كثير، انت كم عمرك؟ قلت انا 24 من وانا 14 وانا اسوي محتوى واتعب عليه وكذا. قالت لي واو مدري ايش كان انبسطت يعني. قلت لها انا يعني حتى ابغى يعني اسوي فلوج في امريكا كذا واستعرض الاماكن حقها وكذا. وهي تحمست انه يا ولد اعلان للوس انجلوس، وانا في داخلي انا راح اسوي. فهمتم الفكرة يعني؟ فالمهم بعدين سكتت شوية وكتبت لي في السيستم كذا طق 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 طق. قالت لي بندر انت مقبول في الفيزا، والفيزا اعطاني هذا جواز السفر خلاص عندنا، انت بعد 10 ايام راح تستلم جواز السفر وتحلق لامريكا. قلت لها الله يسعدك وشكرا كثير يا اسطورة. وطلعت وانا خلاص يعني خلاص، واخيرا انتهت لعنتي انه يعني ما انقبلت اول، وذحين انقبلت رغم الاعياد اللي عيدتها. جيت لابو عمر وبشرت ابو عمر وانبسط مرة. طبعا ابو عمر قبلوه في دقيقة، قال له مدري ايش انا مرة قد درست ومدري ايش كم كلمة. فين درست؟ والله في مدرسة مدري وين هانجستر مدري ايش اشياء زي كذا. على طول شافه قال هذا امريكي واضح. وبعدين ابو عمر عيونه خضراء وشعره مدري كيف كان يحسبوا انه امريكي، فعلى طول انقبل. انا جلست سنة لكن عادي، اهم شيء انقبلت وخلاص. الان انقبلت وراح تنزل لك يا ولد فلوقات، راح ينزل لك محتوى في امريكا. وبس يا شباب اتمنى انكم استمتعتم، والان راح نقطع الى امريكا.
ايه باقي معنا في امريكا. ليش؟ لانه في احداث زيادة، في باقي احداث. المهم رجعت البيت وانا 10 ايام راح استلم الجواز السفر، كل شيء تمام. ويجيني فجأة بعد يومين ايميل من السفارة: بندر انت نطلب منك معلومات زيادة تحتاج انك تكملها. وادخل ايش المعلومات؟ والله يبغون كل رحلة سافرتها في حياتي، كل رحلة سافرتها في حياتي وكم الايام اللي جلست فيها ومتى رحت ومتى رجعت، ويبغون اسماء اخواني واخواتي وكم عيد ميلادهم ومدري. ها ايش ذي المعلومات؟ ليش؟ مع انه عزيز وابو عمر ما جاهم هذه الطلبات، انا جاني بس. قلت شكله عشان انه اولا رفضت وكذا فيبغون يعني يتاكدون من معلومات زياده. قلت يلا ما في مشكله، واروح اعبي كل المعلومات كلها اعبيها وارسل لهم الايميل. طبعا خلاص باقي تقريبا حدود 3 أسابيع على موعد الرحله. انا حجزته وكل شيء خلاص يعني، والدعوه جاهزه والامور طيبه. باقي 3 أسابيع. قلت 3 أسابيع ماشي، يومين 3 أيام يردون، و 10 أيام تطلع الفيزا، امورك في السليم وتنطلق. خلاص منتظر يردون على الايميل، منتظر يومين 3 أيام ما في رد. اسبوع يمر ما في رد، بديت اخاف ارسل لهم ايميل ثاني لو سمحتوا، ما يمكن ايميلي ما انتبهتوا له شيء كذا شوفوا. ما في رد. يمر اسبوع ونص اكلمه كذا، ندور واسطه، ندور حاجه، واحد يمين يسار كذا، ما في. قالوا ما نقدر نسوي اي شيء. انا لله انا اليه راجعون. الدوخه رجعت مرة ثانية، نكلم ناس كذا، ندور ها يمين يسار، ادق عليهم، قالوا ما تقدر تسوي اي شيء. خلاص هم يردون عليك وقت ما يردون، لا تجلس تشغلنا. قلنا يلا ننتظر وبس. بعدين ننتظر، نكلم واحد خبرة وخلاص، ننتظر. بعدين الامل الاخير وصلنا الواحد يعني مرة يعني واسطة وكذا، وهو هناك يعني. قلت له السلام عليكم كيفك، انا جايك وكذا وكذا، والله ابغى ذا، انا مسافر رحلتي محجوزة وكل شيء. قال لي يا ولد تبغى العلم الطيب ولا غيره؟ قلت له اكيد العلم الطيب. قال لي والله ما تقدر تسوي اي شيء، وهذا الاجراء اذا جاك وطلبوه يجلس 120 يوم عشان يقبلوه. 120 يوم عشان يقبلونه، يعني 4 شهور. يعني لو تجنح ما تشوف لوس أنجلوس. كذا أنا الدوخة. يا الله ليش يا أخي، ليش إيش ذا الإجراء، وليش أنا، وليش ليش؟ وانتظر إلى باقي يومين، يمكن آخر يوم كي يقول مقلب تفضل انسك الجواز يلا انطلق. وجاء اليوم اللي قبل السفر، خلاص يعني إما أقص البوردنج ولا أكنسل الرحلة. كذا فجأة جوالي طنق إيميل من السفارة. ليتس جو، يس أكيد قبلوا، خلاص الآن يوصلني الجواز وأنطلق. شكرا يا بندر على إرسالك الملف. خلاص احنا راح نراجع وانتظر انت 120 يوم ونرد لك. اوه ماي جاد مان. بس والله اللي يبغى يتابع فلوقات امريكا تلقونها في قناة عزيز وابو عمر في الوصف، راح ينزلون هم هناك محتوى كذا. انا كنسلت رحلتي، رجعت جيزان. طبعا انا هنا في جيزان ذحين لوس انجلوس. عزيز يلا قدم، ما عليك راح تنقبل. انا والله رحت قدمت 5 أيام قبلوني كذا يقول لي. بس ان شاء الله يعني تستمتعون. هذه كان قصتي، قصة القنصلية الجزء الثاني. اتمنى انكم استمتعتم، وسأستمر بصناعة المحتوى في جيزان. ان شاء الله انكم تستمتعون. لا تنسون يعني تراضوني باشتراك ولايك، يعني ضبطونا. اشوفكم على خير في امان. سلام.